راح اتحدى العالم كله بهاي لفه العروك، وتدرون بيه لازم اسوي لكم بيه فشي جديد. حطيت وياها شيبس الشوندر والجزر والبوتيتا والبيتنجان، والختم مالتها تغميزه الطماطم. يلا خلي اعلمكم اطيب عروك. اول شي تجيبون لحم مثروم وتحطون وياه بصل ومعدنوس وطماطم مثرومه كلش ناعم، ولا تكثرون بالطحين، حطوا شوية طحين وملحوه كلش زين. واني اليوم استخدمت لها البهارات السحريه مالتي، نقلت طعم العروق الى level ثاني، وتعجنوه كلش زين لحد ما تتماسك كل المكونات، ووراها تكبكبوه على هاي الطريقة وتفرزوه لمدة اقل شي نص ساعة. تخافون عليه ابد ما ينفك بالتقلاع. وهسه خل اعلمكم شلون تسوون اطيب شيبس مال خضار. تجيبون بوتيتا وشوندر وجزر وبيتنجان وتقصصوه حلقات كلش رفيعة، وبزيت حامي تبدون تقلوها وجبة وجبة، لا تحطون كل الكمية بمكان واحد عم لا تلزق على مود تظل عندكم مقرمشه وتخبط. اللي ما مجرب شيبس الشوندر والجزر عمره كله خسارة، واللي ما يحب الزيت تقدرون تشووه بالفرن للشوندر والجزر، تبخوه بخه بسيطة وتشووه، راح يطلع عندكم نفس الطعم. وهاي كانت وصفتي لكم لليوم، كباب عروق على طريقتي. وهسه قولوا لي بالتعليقات انتم شلون تسوون العروق. وللي ما يعرفني انا الشيف علي ربيعة صاحب سلسلة مطاعم BX، ويوميا انزل لكم مشروع جديد ووصفه جديدة، ولا تنسون الرزق لا علي ولا عليكم، الرزق على الله.